ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هعمل معاكم الروتين المسائي ليا في المطبخ، يا رب يكون يعجبكم. اول حاجه انا هبدا بالبوتاجاز. انا طبعا كان متبهدل من العشاء وكده. انا هغسله بسيف. المنتج ده جميل قوي بصراحه، انا بقاله زمان معايا. هو كريمي كده، بتبداي انك ترشيه على البوتاجاز. تمام. وهبدأ ان انا اجيب اسبونشة او اللي هي السلكة الناعمة، وهبدأ ان انا ادعك بيه. هبدأ ان انا بقى ادعك باللي هي السلكة دي او الاسفنجة. هي اسفنجة من جوه بس سلكة ناعمة من بره. طبعا انا كنت مندياها بلاها علشان الرغوة دي تطلع وكده. دلوقتي هبدأ اشيل العيون وانعك من تحتها. طبعا العين دي كانت متبهدلة جدا. جبت الفرشة اللي هي بتبقى السنون بتاعها خشنة، وهبدأ ان انا ادعك كويس جدا لحد ما الحاجات السمرة دي تطلع، واحط عليها المنتج ده، وابدأ ان انا ادعك لحد ما تطلع معايا. خلاص كده هي نضفت معايا اهيت. هبدأ اعملها برضو بالاسفنجة اللي هي الناعمة دي علشان لو في حاجة موصلتلاش. هاجي بقى عند العيون وهبدأ بنفس الاسبونشة برضو، وهبدأ ان انا ادعك من حوالين العيون، من جنبها ومن عند الزراير ومن تحت وعند الدراع وعند اللي هو الازاز. طبعا انا حاطه الحوامل في الجنب ركناها عشان هغسلها برضو شطفة خفيفة كده، عشان انا بغسلها برضو كل يوم، فلقيتها نظيفة مش متبهدلة فخلاص مش هغسلها. بعد كده انا خلاص غسلته وشطفته وكل حاجة. دلوقتي هجيب ازازة الخل وهبدأ ان انا احطه على هبدأ بقى ان انا اجيب ازازة الخل زي ما انتم شايفين كده، وهبدأ ان انا احط شوية وبفوطة او قماشة ناشفة، وهبدأ ان انا المع الاستانلس كويس علشان ساعات بيدي تجيرة كده وانا مش بحبها. فهبدأ ان انا ألمع كل حاجة حتى الزراير. شوفوا التغيير ده، الخل بينضفه كويس جدا وبيعقم البوتاجاز وبيخلي ريحته حلوة. ما تقلقوش ريحة الخل بتطير، فما بيبقاش في ريحة خالص. فهشيل كل ده بقى وارجع لكم تاني. خلاص كده ده شكل البوتاجاز بعد ما خلاص لمعته بالخل. ده شكل الزراير والازاز لمع ازاي. شوفوا البوتاجاز ما شاء الله لمع ومعاش فيه اي تغيير. انا هسيبه بس ان هو ينشف علشان احط عليه بقى العيون والحوامل بتاعه. عما بقى البوتاجاز ينشف وكده، انا هبدأ ان انا انضف بقى الرخامة وهشيل كل اللي عليها ده. هنا بقى جبت الازازه ديت، هي كان مكانها اللي هو الملمع بتاع التلاجة اللي هو من ماي واي. انا حاطه فيه شويه ميه وشويه كلور، وهبدا ان انا ارش كده على الرخامه وبحته القماش اللي هي منديه، وهبدا امسح الرخامه بالحيطان عشان تتعقم برضو وتديها اللمعه اللي انتوا شايفينها ديت. معلش بقى على الاضاءه لان كانت الكهرباء اصلا ضعيفه ومش عارفه طالعه مش واضحه خالص. وان شاء الله عما بس اغير اللمبات. خلاص كده ده شكل الرخامة بعد ما رصيتها. انا حاطه بقى التسجيل ده، حاطه فيه فلاشة وبشغل عليه قرآن. بيدي بقى يعني بيخلي فيه راحة نفسية كده بعد ما المطبخ تروقيه وتشغلي القرآن فيه. وده فرع ليد ده انا حطاه. بيدي انوار كده ملونة. نيجي بقى هنا لتنظيف او المطبخ ذات نفسه. انا برضو بنفس الازازه الكلور وشويه الميه، وهبدا اجيب القماشه ولو في اي حاجه الكلور بيشيلها وبينضفها. طبعا احنا عارفين اللي هو الابيض ده بيتوسخ منه بسرعه جدا، فاي لحوسه بتبان فيه، ودي المشكله ان اللون ده بيبان في اي حاجه. فانا بقى همسح المقابض وهمسح كل حاجه علشان لو في حاجه كانت وقعت مني كده هبدا ان انا انضفها. تمام. هخلص بقى كل الألموتان بنفس الفكرة ونشوف هنعمل ايه. هنا بقى نيجي للحوض. انا اول حاجة بعملها ان انا بشيل الصفاية اللي بحط فيها الاطباق واصفي عليها الحاجة. هبدأ امسح المية اللي كانت نازلة من الاطباق اللي انا كنت غسلاها، هبدأ انزلها. وعلى فكرة ان المساحة دي حلوة قوي بتاعة الازاز.
وديت اللي هي وريتها لكم اللي على شكل نجمة، دي صفاية الحوض. واللي هي البنك ديت اللي بحط فيها الفرش انا اللي عاملاها. اول حاجة انا جبت سف، وهبدأ ان انا احط على الرخامة واغسلها كويس جدا. وهبدأ ان انا اغسل برضو الحيطة اللي هي الصفاية. واللي هي ديت زي حنفية كده، ممكن تحطي فيها خرطوم اي حاجة. دلوقتي انا خلاص برغي بقى اللي هو السف ده، وهبدأ ان انا انزله بالمساحة. دي مساحة ازاز عادية، بس انا بستخدمها للحوض وكده. دلوقتي هبدأ املى البراد او اي طبق عندي، وهبدأ ان انا انزل بقى اللي هو الصابون. هبدأ انزله بنفس المساحة من فوق ومن تحت ومن الجناب ومن كله، علشان تنشف. وهجيب بقى الفوطة ديت، وهبدأ ان انا انشف بقى مكان الصابون. هبدأ اقفل الحنفية عشان الحنفية دي لو اتفتحت هتعك الدنيا. دلوقتي انا جبت البخاخة اللي هي فيها الكرور، وهبدأ ان انا اعقم بقى مكان الصفاية والحاجة اللي وراها. وهبدأ احط الصفاية مكانها عشان تبقى حاطة المواعين على النظافة. هنيجي بقى للمواعين. انا مش عندي مواعين كتير، دول بس بتوع العشاء. والبراد ده هبدأ ان انا انضفه برضو. انا بحب بعد كل استعمال انضفه. دي المواعين يعني زي ما انا قلت لكم ان هي مش كتير، هي حلة وكام طبق بس خفاف كده. هبدأ ان انا اخلص منهم علشان ما اسيبش حاجة لبكرة، او مثلا طبعا احنا عارفين بتوع الغاز دلوقتي بيركبوا الغاز، فعلشان مثلا لو حد جالي ولا حاجة مطبخ رايق ومفيش حاجة تسبب لك احراج او اي حاجة. فانا دلوقتي بغسل بقى البراد وهنضفه كويس عشان الستانلس ده بيسمر بسرعة، فعايز نضافة على طول. طبعا انا بستخدم اللي هو اوكسي، اللي هو البريل اللي هو الاوكسي ده. وبحط عليه شوية خل علشان برضو التعقيم وكده، بس مش خل كتير. وما تقلقش الريحة بتاعته مش بتثبت، لا وبتخلي كمان الخل بيخلي الصابون يرغلي. هبدأ دلوقتي اشيل بواقي الاكل اللي وقعت مني، وهبدأ ان انا اشيلها واحطها في الباسكت، وهبدأ اشطب بقى الحلة. انا بحب اسيب الحاجة زيت الصابون يعني تاخد شوية، وبعدين هبدأ اغسلها. هنا خلاص انا كده خلصت المواعين كلها، وحطيت الحاجة وغسلت الحنفية. كان في نص ليمونة صغيرة كده في قلب الحوض. انا لمعت بيها الحوض، ولمعت بيها الحنفية كويس. ودي خلاص المواعين هي بتتصفى. والحوض بتاعي بيلمع. حطيت الليمون وغسلت بسف. وهنا هبدأ ان انا شلت السجادة، وهبدأ اسيق الارض كلها. دلوقتي انا همسح الارض. انا مش بمسحها بصراحة كل يوم، انا بمسحها يومين ويوم، يوم ويوم، على حسب يعني. انا مسحتها دلوقتي بشوية مية وجنرال. وهبدأ ان انا امسحها عما بس الحوض بس. هنا بقى كان عندي شوية هدوم لابني، فانا قلت اشغل الغسالة عليهم كده، وابدأ ان انا انشرهم على الصبح ان شاء الله يكونوا نشفوا. خلاص كده انا خلصت المطبخ خلاص الحمد لله. ده شكل البوتاجاز بعد ما نشف. وحطيت الحوامل وحطيت المفرش ده، وخلاص كده المواعين زي ما انا بوريها لكم. خلاص كده. ودي الرخامة والحوض بتاعي نضف ما شاء الله. بحس براحة نفسية جدا لما بلاقي الحاجات بتاعتي نضيفة وبتلمع كده. ده شاحن كنت بشحن الموبايل. وهنا الرخامة بتاعتي خلاص ما شاء الله نضفت. وهنا شغلت التسجيل على القرآن. وخلاص مسحت التربو. وده كان فيه كحك العيد كان لسه مخلص من عندي. ومسحت التربو برضك بالخل والمية. وهنا فرشت السجادة بعد ما الأرض نشفت. تمام. وده شكل خلاص المطبخ بتاعي. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسونيش بقى باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل اللي انا بنزله. تصبحوا على الف